حابة أسألكم سؤال. لو الكورونا هو نهاية الكون، اللي سرق مال غيره وما رجع المال لأصحابه جاهز؟ اللي مفكر حاله مو ظالم جاهز؟ اللي ظالم بنات الناس وذلهم جاهز؟ اللي مجمع ملايين تحت البلاطة وكان شايف ناس بحاجة لتسديد فاتورة كهرباء ولا مي ولا مستشفى ولا مدرسة جاهز؟ اللي أجته مليون فرصة يسعد إنسان واختار يطنش جاهز؟ اللي استخدم السحر والعمل والقصص هاي جاهز؟ اللي كانوا سبب خراب بيوت، اللي قاطع رحمه جاهز؟ اللي ماسكين الدين بالصلاة والصوم وناسين كتير شغلات وظالمين كتير ناس جاهزين؟ بتجهز حالك ديتول ومعقم وكمامات وكفوف وتموين، يعني انت هيك عقمت روحك وطهرتها؟ طهرت أخطائك؟ ولا كمان هاي الفرصة بدنا نضيعها وما نصحح أخطاء ارتكبناها بحق حالنا وحق البشر وحق الأرض وحق الله؟ قبل ما تفكروا تحافظوا على نظافة أجسامكم من الجراثيم، طهروها، طهروا روحكم من جوا. وقبل ما تفكروا تعبوا بيوتكم أكل وتموين، أعطوا فرصة لتصحيح الأخطاء وارفعوا الشدة عن البشر. هذا هو كورونا.